Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي معكم فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي امل زيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس توصلك ديما الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو مهم لا محاله سيرتو نيفو ديال لا كومونيكاسيون. الوغ غادي نشوفوا بعض الاشياء اللي غادي تخول لي انني نتعلم لا كومونيكاسيون بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس. ركزوا معايا يعطيكم بزاف. دابا في اللغه بصفه عامه ماشي غير اللغه الفرنسيه، في جميع اللغات تيكونوا عندي دي فورم، تيكونوا عندي اشكال ديالاش ديال لي فراز. الوغ دي فورم ديال لي فراز تقدر تكون عندي فورم افيرماتيف، يقدر يكون عندي فورم نيجاتيف، يقدر يكون عندي فورم انتروغاتيف. يعني يقدروا يكونوا عندي مثلا فورم افيرماتيف هو الجمله الخبريه اللي تنصيفط بها واحد لانفورماسيون، اتفقنا؟ تنقول واحد المعلومه. باغ كونطخ كاين عندي واحد الفورم نيجاتيف هو واحد الجمله نفيه، تنفي واحد المعلومه ولا تنفي واحد الحاجه. وعندي واحد الحاجه اخرى ولا واحد الفورم اخر اللي سميتو فورم انتروغاتيف، يعني الجمله الاستفهاميه. هنا تتكون عندي عباره عن سؤال، اتفقنا؟ مزيان. اليوم ان شاء الله بغيت نعلمكم هاد لي فورم كيفاش ديروا تحولوا من فورم لفورم بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس بطبيعه الحال. ركزوا معايا راكم السير. هاد الحوايج الله يخليكم الدروس اللي تنشرح لكم سي ميو انكم تكونوا تتقيدوهم، سي ميو انكم تكونوا تتقيدوهم في شي اجندا ولا في شي كاي ولا في شي حاجه اللي باش تبقاو تراجعوا. الوغ كيف قلنا نشوفوا هنايا 3 فورم. مثلا فاش تكون عندي فورم افيرماتيف يعني واحد الجمله خبريه، تنكون مثلا تنعطي واحد لانفورماسيون، اتفقنا؟ مثلا تنقول je pense انا افكر à quelqu'un. Je pense à quelqu'un. Je pense à quelqu'un. أنا أفكر في شخص ولا في شيء. بحال أنا تنفكر في شي واحد. Je pense à quelqu'un. اتفقنا؟ Je pense à quelqu'un. مي ما تنقولكش شكون هذاك الشخص. مثلا يعني واحد الجملة افيرماتيف، هنا عطيتك واحد لانفورماسيون، عطيتك واحد المعلومة، اتفقنا؟ يعني باينة بسيطة جدا، ما تنظنش أن شي واحد غادي يتلف هذه، اتفقنا؟ دابا هاد لا فراز هادي دابا مثلا هنا فورم افيرماتيف. الوغ فورم افيرماتيف انا بغيت نرد هاد لا فورم على نيجاتيف، بغيت نردو نفيه، بغيت نقول لك انا لا افكر في احد، انا لا افكر في احد. ركز معايا. هنا غادي نجي النفي بصفه عامه الادوات اللي تنستعملوا في النفي هو نو با، مي كاينين كيلكو كا اكسبسيونيل، يعني كاين بعض الحالات الاستثنائيه. مثلا هنايا عندي حاله استثنائيه، هادشي اللي غادي نوريكم عاد نرجعوا لنو با. هنا عندي حاله استثنائيه فاش تكون عندي، فاش نبغي ننفي شي حاجه فيها كيلكان، ركز معايا، فاش تكون عندي شي حاجه فيها كيلكان ونبغي ننفيها تتولي في النفي ديالها هو نو بيرسون، اتفقنا؟ هذا هو النفي ديالها نو بيرسون، اتفقنا؟ عقلوا عليها. مثلا فاش نبغي ننفيها غادي نقول جو، غادي ندير نو حيت تجي ورا السوجي ديريكتومون. ابري تيجيني لو فيرب اللي هو pense. Je ne pense à personne. Je ne pense à personne. Je ne pense à personne. لا أفكر في أحد. لا أفكر في أحد. اتفقنا؟ يعني سهلة. هنا تنهضروا على فورم. هنا لا فورم مالو نيجاتيف. الوغ الجملة النفيه، يعني فاش نبغي ننفي شي عباره على حسب الجمله كي دايره تنقدر ننفي. مثلا ركز معايا في هاد لافراز دابا، مثلا عطيت بعد هذه اللي بغينا نردوها جمله استفهاميه. جمله استفهاميه نقدروا نسولوا، مثلا نخليو فاش تبغي تعطي جمله استفهاميه كاينين دي فورم ديال لي كيسيون، سوا دي كيسيون فيرمي ولا دي كيسيون اوفر. مثلا هنا نقدروا نسولوا بكيسيون فيرمي، اتفقنا؟ مثلا هنا tu penses à quelqu'un بكل بساطه، اتفقنا؟ tu penses à quelqu'un تاخذ نفس هذه الجمله. هذه طريقه ديال السؤال اللي بسيطه جدا. هنا الاول ديال الفراز. الوغ طريقه سهله. جو تتولي tu penses تنخليو في البريزون، غير تنزيدو لو اس على فان، اتفقنا؟ tu penses تنخليو هذه، نقول لك tu penses à quelqu'un ou bien نقدر نسولها بطريقه اخرى، نقول لك est-ce que tu penses à quelqu'un. Est-ce que tu penses à quelqu'un. Est-ce que tu penses à quelqu'un. هل تفكر في أحد ما؟
ولا هنايا tu penses à quelqu'un تفكر في احد ما اتفقنا ولا ما اتفقناش ولا تنديرو penses tu à quelqu'un تنشدو لو فيرب هو الاول تنحطوه وتنديرو تسمى لا فيرب سوجي هذا تيتسمى فورم انتروغاتيف يعني جمله استفهاميه تنتمنى لها الفكره تكون واضحه ركزوا معايا نعطيكم ستة دابا انا مثلا وخصني نعطيكم جمله اخرى باش نوريكم طريقه اخرى مثلا تنقول لك هذه الفراز هذه مثلا تقول لك مثلا احنا نكملوا بالسؤال مثلا نكتب الاسود مثلا tu fais quelque chose واش تدير شي حاجه tu fais quelque chose alors هنايا نقدر نقول له وي تقول له شنو تدير اكزاكتومون مي الا جاوبتي بنو يعني هنا خص تكون نفي بطبيعه الحال انا خصني تنهضر على النفي يعني فاش غادي نبغي نقول نو غادي باغ اكزومبل نقول نو je ركز ne le verbe faire je ne fais rien alors quelque chose شنو تتولي ركز معايا شنو تتولي نو rien يعني خصكم تعقلوا عليها راسكم السلام بغيت انا ندخل لكم في لي ديتاي نقول لكم كل شيء مي انا فضلت انا نقول لكم هادو نو با راكم تعرفوها ديجا صافي نديرو تي اكزومبل فيه يعني بسيط حاولوا تعقلوا راسكم السلام tu fais quelque chose non je ne fais rien صافقنا مثلا tu fais quelque chose oui je regarde la télévision يعني قال واش تدير شي حاجه تنشوف التلفازه الا بغيت نقول له لا ما تندير والو je ne fais rien صافقنا وكاين اللي تيقول je fais rien حتى هي صحيحه عقلوا على راسكم السر مثلا في الجمله العاديه ناخذ شي جمله اخرى مثلا جمله عاديه مثلا تقول لك j'ai deux enfants هذه الا بغيت انا نفيها بكل بساطه تنقول لك مثلا تقول لك هنا جي تقول لك je n'ai pas نقدر نقول je n'ai pas deux enfants ولا je n'ai pas d'enfants تلقينا هي صحيحه je n'ai pas deux enfants عندي طفلين ما عندي عندي جوج الاطفال ما عنديش جوج الاطفال تلقينا ندير لكم جمله اخرى باش تجي واضحه مثلا تنقول لك je mange des fruits تنقول لك je ne mange pas des fruits هنا تتولي دو fruits je ne mange pas de fruits تنقلوا ولا ما تنقلناش حيت فاش تكون عندي لا نيغاسيون تنبدل هذيك في لا كونتيتي تولي غير دو صافي نحاولوا تعقلوا هذه المعلومه الوغ هنايا شنو اللي عندي لا فراس شنو هي ne pas فوالا تتمنى على فكره تكون باتكم الفكره اللي بغيت نوصل لكم هي لي فورم ديال لي فراز يعني انت خصك تولي ضابط لي فورم لا فراز افيرماتيف pour donner des informations à quelqu'un ou à propos quelque chose يعني هنا خصك تعرف هاد الحوايج هادو باغ كونطخ عندي لا فورم نيجاتيف باش تنفي واحد الحاجه مثلا شي واحد قال لك شي حاجه تقدر تنفي الحاجه وعندي ابخي عندي لا فورم انتروغاتيف هو فاش نبغي نسول على شي حاجه يعني الشكل ديالها ولا الجمله الاستفهاميه يعني عقلوا على التراكيب راسكم بزاف حيت مهمين بزاف وغادي تستعملوهم انت الا بغيتي تتعلم لا كومونيكاسيون او بيان بغيتي تتعلم لا لونغ فرونسيز بصفه عامه ضروري خصك تكون ضابط لي فورم تعرف هاد لا فورم شنو خصني ندير فيها اكزاكتومون هاد لا فورم كيفاش ندير لها وهاد لا فورم كيفاش ندير لها فاش نهضروا مثلا على فورم افيرماتيف هذاك هو الجمله ستوندار هذيك هي لا فراس ستوندار زعما بصفه عامه كيفاش نديروا لها كيفاش خصني ضروري نكون ضابط لا كونجيغيزون كندير سوجي فيرب اي كومبليمون نقدر ندير دي فراز كومبلكس نزيد ابخي نزيد لي كونيكتور لوجيك ونزيد عاوتاني سوجي فيرب كومبليمون تبقى غادي هكا بلي بروبوزيسيون اللي كاينين تعرفنا باغ كونطخ عندي لي فراز انتروغاتيف نيجاتيف لا فراز نيجاتيف ولا لي فراز نيجاتيف خصني ضروري نضبط انواع ديال لا نيغاسيون نضبط هذوك لي زوتي اللي تنستعملوهم في لا نيغاسيون كاين نو با نو بلو كاين نو ريان نو بيرسون اتفقنا هذا الشيء خصكم ضروري تكونوا ضابطينه نورمالمون وعندي في لا فورم انتروغاتيف عندي نقدر تجيوني دي تيب دي كيسيون سوا دي كيسيون فيرمي او بيان دي كيسيون اوفيرت كاينين دوطخ تيب مي هادو هما لي كيسيون لي تيب اللي تنستعملوهم بزاف الوغ خصني هنا نكون ضابط كيفاش ندير دي فراز
دي كيسيون كيفاش ندير دي كيسيون فيرمي وكيفاش نجاوب عليهم وكيفاش نقدر نطرح دي كيسيون اوفرت وكيفاش نقدر نجاوب عليهم. نورمالمون الا وصلتي لهاد ليطاب اللي قلت لك دابا وكنتي قادر انك دير هاد الحوايج اللي هضرت لك عليهم دابا، يعني هادو هما الحوايج اللي خصك تخدم عليهم، هادو هو الاهميه ديال الدرس شرحت لك وخصك تخدم على هاد الحوايج ولا هاد النقط. الا كنتي وليتي كابابل انك هاد الحوايج اللي قلت لك تقدر ديرهم راك غادي في المسار الصحيح، راك مزيان. الوغ راك غادي مزيان. يعني فين كاين المشكل تقدر يكون باقي عندك المشكل غير شويه في ما عندك الفوكابولار ولا عندك شويه او نيفو ديال الغرامير وداك الشيء، مي راك غادي مزيان ملي عارف هاد الحوايج هادو. تعقل ولا ما تعقلناش؟ يعني هادو حوايج مهمين ولا محاله خصك تضبطهم باش تضبط لا كومونيكاسيون اي اوسي او نيفو د ليكريتور، سوا لا كومونيكاسيون اورال ولا او بيان لا كومونيكاسيون اكريت. الوغ سي ميو انك تضبط هاد الحوايج باش تقدر تافونسي في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كان معكم زيتي العمل قبلكم فيديو جايه ودروس جايه، تنقول لكم السلام عليكم.